dazu. كل يوم الحمى نجي نعومو هنا. علاه هادو باش خلينا نعومو فيها، وعلى في الحمى كل يوم نجيو. الله بيسيد على الدولة خدمونا لا بغيت. وسخوا الناس يستعملوه للبحير وكاع، وهما مبلعين هذه وشكل خطورة على الدراري والزجاج والحجر بزاف، وواحد يدمر واحد شوية. ان شاء الله احنا ماذا بينا les parents يحسوا ولادهم باش ما يقعدوش في المسطحات المائية. ان شاء الله راه كاين الدولة برنامج تاع مديرية الشباب والرياضة، راهي مسطرة برنامج في هذا الصيف باهي الاولاد تاعنا ان شاء الله نحافظوا عليهم وما يكونوش les accidents وما يكونوش عرضه لحوادث المرور، وما يخفاش عليكم راه كاين السكة تاع الحديد هنايا. المهم ولدك راه رايح معنا، راه رايح معاكم في ايدي امينه ان شاء الله. الحاج شوفوا رانا في عين المكان هنا في بلاد بن داود، رانا نبدو في الاولاد. هذا المجرى المائي يشكل خطورة كبيرة، راه يخرج من ال rond-point هيه يدخلوا الاولاد من ثم يخرجوا. حنا المبادرة نديروا بها رانا نلموا في وليداتنا باه يروحوا للمسبح الاولمبي، يديروا créneau تاع ساعة ونص ولا 2 heures، يعوموا في اطار منظم ونجيبهم نرجعوهم لبلاصتهم. هذه مبادرة مليحة. من راك جاي تايا؟ انا جاي من تقرت. من تقرت، من ورقله. واش رايك في هذه المبادرة هذه؟ هذه مبادرة مليحة تلموا الغاشي من هذه. جماعة تروحوا معنا، مرحبا بكم la piscine. والله رانا مشورين دركا، مازالت عندنا طريق طويلة. La piscine عيط عيط هيا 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 نديكم ساعتين ونجيبكم هنايا. هيا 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 هيا. بارك الله فيك. واقفين انا عاسين هاد الدراري ما عرفت وين جاو تاع الشارع مساكين، غادي مازال الحمى كاع رانا هنا هما يعيطونا رانا مقابلينهم. عليه.